شرطي. اي. صار مسجل ما طلعت معاملته. هو شهيد؟ اي. اي. بالرمادي. اي. لواء ابو ريشه. لواء ابو ريشه، اي، ها قديم. من اجوا داعش. من اجوا داعش. إي. لواء ابو ريشه، زين هو شني؟ ليش ما حاس فيش مال شهيد؟ ما حسبوا، مشيت للرمادي. اي. قالوا جيب اللابس، بس انا مش اعرف من اللابس، بس انا اللي عارفه لو الحكومة تعرفه. تعرفه مثل بالكريت تعرفه. زين هو هسه عنده اولاد فشي؟ لا يا يما، عرس ماكو اسبوعين وما واستشهد. إي. هسه هناك اسال عليكم محل الشهيد؟ اي. زين. ما عدا انت ما شو تلمين قواطي؟ ايوه. ها؟ شو؟ شو تلمين قواطي؟ انت تشتغلين قواطي من الصبح تطلعين؟ اطلع من اصلي واطلع. ها. اطلع اصلي واطلع، احصل لي حصل. زين يا كم معين عندك؟ كم طفل عندك؟ عندي معين، عندي بنت وياي، بنت ما تطلع، ما خليها تطلع، اخاف. احسن، عافية. اي، وبعد؟ لا عندك ولد ولا عندك ولد بعد؟ كل شيء ماكو، بس بنفسي جبت عود شوية بمرته وهو قاعدين وياي بغرفه. اهل الخير تسمعون هاي الحجية، هاي يسمونها معالي الشهيد، تلم قواطي ورا الفجر وتطلع هنا. شوفوها لقيتها هاي هسه يم بيتنا، انا رحت اخذ البيتهم، بيتهم يم السيد جاهل بحي العسكري، اللي يريد يحب يزورهم بالرميثه. هاي شوف، هاي ابناء، هاي امهات الشهيد تلم قواطي، شوفوه. لا حول ولا قوة الا بالله لا العظيم. يعطيك العافية. اللي يحب يساعدها ادلي بيتها رقم 07813768441، وانا خادمكم ادليكم. هاي امهات الشهيد بالعراق العظيم لما القواطي، لا حول ولا قوة الا بالله. نوعوا نوعوا.